السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وصفة النهاردة مميزة جدا، هنعمل فيها فطير مشلتت في الطاسة. هنعمله بدون فرد ولا توريق ولا فرن، بأقل مجهود ممكن تعمليه هتعملي أكبر كمية فطير طاسة في البيت. من نص كيلو دي طلع معانا الكمية الجميلة دي، يطلع معاكي مورق كده وطري من جوه مقرمش من بره. نتيجة هايلة جدا. الوصفة سهلة وبسيطة بإذن الله، هتعملي لو قدامك كده 100 فطير هتعمليهم في دقايق. يا رب الوصفة تعجبكم وتجربوها. أهم حاجة ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير، ويلا بينا هنبدأ كده مع بعض وصفتنا. في البداية معايا نص كيلو من الدقيق المنخول، ضفت له كده معلقتين من السكر، معلقة صغيرة من الملح. هنبدأ كده نقلب كويس جدا. ممكن كمان تدوبي الملح والسكر في المية براحتك خالص. معايا كمان كوباية ونص من المية. هنبدأ كده ننزل بالمية واحدة واحدة، إضافة السوائل أو المية طبعا على حسب كده نوعية الدقيق. ولازم تكوني كده مستخدمة دقيق كويس جدا عشان يكون العرق بتاعه كويس. هنقلب كده ونبدأ كده نلم العجينة بإيدينا عشان هنعجن كويس. أهم حاجة في الفطاير أو المعجنات دايما بنعجن العجينة وبنخدمها كده في العجين. لو احتاجت مني مية هبدأ كده أزود. وصفة سهلة جدا بسيطة. نص كيلو دي طلع معانا كمية كويسة جدا من الفطير. هتعمليه كمان ممكن كده تعمليه في مصيف. هيكون سهل معاكي بدون فرن. عندك كده فرنك بايظ، اعملي كده فطير في الطاسة وان شاء الله نتيجة هايلة جدا في الاخر. مش هياخد معاكي لا وقت ولا مجهود. بنبدأ كده ننزل بالمية واحدة واحدة، وبنبدأ طبعا نعجنها كويس جدا. ادي كده العجينة حقها كده في العجين. هنبدأ كمان هعجن كده، كمل كمان عجينها على الرخامة. كل ما هتعجني كل كده ما العرق بتاعها بيشد معاكي وبتاخدي نتيجة كويسة جدا في الآخر. هبدأ كده باللي ايديا كمان من المية شوية صغيرين، وهنبدأ كده نلم العجينة بيهم. الفطير عشان تكسبيه بتسيبيه كده يرتاح أقل حاجة خالص نص ساعة. هنا هنسيبه كده نص ساعة يرتاح. هغطيه طبعا عشان وشه كده ما ينشفش، وبعد كده طبعا هنبدأ نفرده مع بعض. هنبدأ كده أمسح كده الرخامة بمسحة كده من الزيت. وهنبدأ العجينة ما شاء الله ناعمة جدا، وكمان يعني ارتاحت معايا خالص فهتتفرد معايا بكل سهولة. هنبدأ كده نفردها بإيدينا. ومجهزة كمان معلقتين من السمنة البلدي، وكمان معلقتين كبار من الزبدة كده ميكس. ممكن كمان تعملي ميكس بين السمنة والزيت براحتك خالص. فردنا العجينة كويس، هنبدأ كده نوزع السمنة كويس. بتوزعيها بحيث ما تسيبيش اي مكان كده مفيهوش زبدة او سمنة. هنبدأ كده نرول العجينة. اهم حاجة طبعا الخطوة دي من الخطوة المهمة في العجين. بترول كده العجينة عشان تعملي كده طبقات من الفطير. يطلع معاكي الخطوة دي بتطلع معاكي الفطير مورق وجميل جدا. قطعنا كده العجينة على نصين، وكل نص عملناه 4 فطاير. يعني كده نص كيلو طلع معانا 8 فطاير. عايزة تكبري الفطير براحتك، عايزة تصغري حجمه براحتك خالص. سيبته كده يرتاح لمدة برضو نص ساعة. وهنبدأ كده فطيرة بفطيرة. الفرد سهل جدا. هنبدأ كده نبططها حتة كده من الزبدة على السمنة، وبعد كده هنبدأ نقفلها تقفيلة الفطيرة الكبيرة عادي جدا. الوصفة سهلة بأبسط يعني بأبسط وسيلة هتقدري كده تعملي أكبر كمية من الفطير في البيت، وهتسويه كمان في الطاسة. تفردي كده فردة، وبعد كده بتدهني دهنة كده من المادة الدهنية، وبعد كده هنبدأ نلم العجينة. الخطوة دي بتورق معاك الفطير جدا. هنكمل كده الكمية كلها وهنسيبها برضه، هنغطيها بكيسة وهنسيبها كده ترتاح. برضه هنريحها كده مدة نص ساعة. كل ما هتريحي العجينة كل ما بتديكي نتيجة كويسة جدا. وهنبدأ كده من أول واحدة فطيرة كده عملناها.
بتبططيها او بتفرديها فردة بسيطة جدا، وفي طاسة كده على النار بتكوني مسخناها على نار عالية جدا. اول كده ما هنضيف كده الفطيرة بتهدي النار او بتخلي النار متوسطة عشان ما تاخدش منك لون بسرعة وما تكونش كده مستوية معاكي. الصينية هنا او الطاسة دي انا سخنتها كويس جدا. ضفت لها كده معلقة من الزبدة، وبعد كده هبدأ كده انزل الفطيرة بفطيرة. اول كده ما تتشمع ما شاء الله شكلها جميل جدا. الريحة كمان ما شاء الله عليها طالعة معايا مورقة، لونها موحد من الجنبين. اول كده ما بتتشمع بتقلبيها على طول. عايزة كده تكسبيها كمان بتغطيها بغطا كده حلة او بغطا طاسة، بتبقى جميلة جدا. اول كده ما بتورق بين كل فطيرة وفطيرة بتضيفي كده حتة من الزبدة او حتة من السمنة، تخلي كده الفطير بيلمع معاكي لونه جميل جدا، طالع كده مقرمش وكمان طري جدا. الوصفة سهلة وبسيطة خالص، ان شاء الله يا رب الوصفة تعجبكم. عشان وقت الفيديو هنخلص الكمية كلها وهنروح كده نقدمهم مع بعض. ما شاء الله كمية جميلة جدا من نص كيلو دقيق، 8 فطاير ما شاء الله عملناهم مع بعض في الطاسة بأقل مجهود، ما اخدوش مننا لا وقت ولا مجهود ان شاء الله. طالع معانا كده القرمشة طبعا مش مسموعة. هو مقرمش معايا خالص، وكمان التوريقة بتاعته جميلة جدا. عملناها كده طبقات من الفطير، وعملناه كمان سويناه في الطاسة، ما اخدش معانا وقت خالص. هتعمليه كده وانت بتشتغلي كده في البيت. يا رب الوصفة تعجبكم وتجربوها، هتعملي أكبر كمية فطير طاسة في البيت بأقل مجهود وأبسط مقادير. يا رب الوصفة تعجبكم وتجربوها. ادعموني لأن دعمكم هيفرق جدا معايا، وفي رعاية الله.